افهم من فضلك انه الدماغ بيحافظ على استقرارك حتى ولو كان مؤلم. يعني ايه؟ يعني انت لو قررت تتغير او بدأت مشروع جديد او قربت من علاقة جديدة وحسيت نفسك بعد يومين ثلاثة أربعة خمس أيام انك بتتهرب، انك بدأت تسوف، انك بدأت تقنع نفسك انه لا، انا كده خلاص، انا كده استكفيت، كنت الاول احلى من دلوقتي، افهم انه ده مش معناه مشكلة، لا، دي سمات الدماغ البشري الطبيعي. فاللي يقول لك انت ضعيف، او الفكرة لما تقول لك انه محدش بيعمل كده الا لو كان ضعيف، او انت المفروض تبقى سيد قرارك عن كده، اقول له لا، انا فاهم دماغي كويس، دي طبيعة دماغي البشرية، ولابد ان انا يبقى عندي طريقة اتعامل مع دماغي بيها. افهم من فضلك انه الدماغ البشري مش متبرمج على التغيير، دي لابد انك تبقى عارف. هو مبرمج على ايه؟ هو مبرمج على النجاة والاستقرار، هي دي شغلانته، هي شغلانته الأساسية ان هو يفكر ازاي حضرتك تستقر. الاستقرار بالنسبة له هو اهم غرض هو بيدور عليه. ده اسمه ايه؟ او في العلم اسمه ايه؟ اسمه الانحياز نحو الحالة الراهنة. يعني ايه؟ يعني الدماغ بيشوف الجديد بيشوفه كأنه خطر. ليه؟ لأنه بالنسبة له الأمان في القديم معروف. يعني كل ما هو قديم هو معروف، زي ما اتفقنا، هو مكرر، هو أنا مطمن له حتى ولو كان بيجرح. فده اللي يفسر بالنسبة لك إنه حتى لو كان ده جرح قديم بس بالنسبة له معروف، هو هيروح ناحيته. ليه؟ ده اللي كمان بيفسر لك ناس صحابك هو بيحب مجال وشاطر فيه وأموره تمام وطيبة، إنما إنه هو شغال في مجال تاني يكاد يكون بيكره. طب ليه هو بيعمل كده؟ هو بيعمل ده عشان خاطر ببساطة هو الاستقرار بالنسبة له أهم من السعادة. السعادة بالنسبة للدماغ بيقيسها بشكل مختلف عن اللي انت بتقيسها بيه. فالحل يا صديقي هنا مش انك لا تزعق ولا تشخط، الحل طالع من عند انك تعترف انه الخوف هو جزء من الرحلة. كل ما تحس بالخوف من التغيير قول لنفسك انه انا فاهم ان دي آلية حماية داخلية دماغي بيعملها. الطبيعي انه يخاف، الطبيعي ان هو يديلك الارم كده علشان انت تدرك اللي بيحصل. فمن فضلك انت مش محتاج تتعامل مع الخوف ولا ترفض الخوف ولا تصدق نفسك وانت بتقول لا ده انا ما بخافش. كلنا يا فندم بنخاف، لانه الخوف هو نص القوه. الخوف هو اللي هياخدك انك تدرك مناطق الخطأ او الخطر في الرحله. فانا مش عايز اموت الخوف،